مصر أطلقت دعوة لكل محبي مراقبة الطيور البرية وتصويرها عن طريق مهرجان دولي هيقام في 22 ديسمبر 2022 لتصوير الطيور المهاجرة، يعني كمان 4 أيام من نشر الفيديو ده. فعاليات التصوير هتكون في محمية أشتوم الجميل في بورسعيد، والدعوة مجانية لكل هواة ومحترفي تصوير الحياة البرية في مصر. تفاصيل المهرجان ومعلومات عن محمية أشتوم الجميل في حلقة جديدة على قناة إيجيبت وايلد. لينك الحلقة في التعليقات. سلام.